عبد الرحمن بن تيمية الإماما سمعت أبي أبا الفرج عبد الوهاب يقول سمعت أبي أبا الحسن عبد العزيز يقول سمعت أبي أبا بكر الحارثة يقول سمعت أبي حسن يقول سمعت أبي ليس يقول سمعت أبي سليمان سمعت أبي أسود يقول سمعت أبي سفيان يقول سمعت أبي يزيد يقول سمعت أبي العزة يقول سمعت أبي بكير يقول سمعت أبي عبد الله يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما اجتمع قوم على ذكر الله إلا أنفهم الملائكة وغشيتهم الرحمة قال العلائي إنه غير سلسلة هذه الآبائين وفيهم جماعة لا يخافون إلا بهذا الطريق حسنات سلسلات بإحسان آبائهم في السنة السابعة إلى العلائي عن أبي عبد الله محمد بن يوسف المشري عن العلامة أبي عبد الرحمن بن الصلاة عن الأوعية الكرسي عن عبد الرحمن بن محمد الشيباني قال أخبرنا الحافظ أبو بكر أحمد بن علي هو الخطيب البغدادي قال حدثنا عبد الوهاب بن عبد العزيز بن الحارث بن أسد بن ليث بن سليمان بن الأسود بن سفيان بن يزيد بن ربيعة بن عبد الله التميمي من لمسه قال سمعت أبي يقول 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 سمعت رقيق بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه يقول وقد سئل عن الحنان الفنان فقال الحنان الذي يخبر على من أخرج والمنان الذي يبدأ بالنوال قبل السؤال وفيه الخطيب البغدادي قال أخبرنا أبو الفرج عبد الوهاب من النسب المذكور إلى المنقية بن عبد الله التميمي من نفسه يقول سمعت به إلى علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه يقول يأتي العلم بالعمل فإن أجابه وإلا ارتحل. بسم الله الرحمن الرحيم 40 حديثا من 40 إلى 79 مسلسلة بالأشراف في غالب سلامها وفيه 7 آباء في نسق و14 أهلا في نسق. قال الفقيه ولي الله رفيع عن حسام هيئة الله عن أبيه الشيخ إبراهيم الكردي قال أخبرنا الإمام زين العابدين بن عبد القادر الطبري الحسيني المكي رحمه الله تعالى إجازة عن والده محي الدين عبد القادر بن محمد بن يحيى بن مكرم عن جده يحيى بن مكرم بن محمد محب الدين الأخير بن محمد وضي الدين الأخير بن محمد محب الدين الأوسط بن شهاب الدين أحمد بن وضي الدين الكبير عن جده المحب الأخير عن أبيه الإمام أبي بن محمد عن أبيه الشهاب أحمد عن أبيه الإمام وضي الدين إبراهيم بن محمد بن إبراهيم بن أبي بكر بن محمد بن إبراهيم بن أبي بكر بن أبي بكر بن علي بن وارث الحسيني الطبري قال أخبرنا ثقة الصدوق القاسم بن عبد الرحمن بن حرمي المكي في الحرم الشريف قال أخبرنا السيد الشريف بنية السالم في حلب القدسي أبو جعفر أحمد بن محمد بن جعفر الحسيني قال أخبرنا به الإمام سراج الدين محمد بن علي بن أبي ياسر الأنصاري عن السيد الفاضل بقية السادة ببلقاء أبي محمد الحسن بن علي بن الحسين بن عبيد الله بن محمد بن عبيد الله بن علي بن الحسن بن الحسين بن جعفر بن حجة كامية بن الحبيب بن الله الأعرج بن الحسين الأصغر بن علي بن زين العابدين بن علي بن الحسين بن سبت بن علي كرم الله وجهه ورضي الله تعالى عنهم سماعا للأنصاري من لفظ سنة 27 و500 من الهجرة قال حدثني مالك أبو الحسن علي بن أبي طالب الحسن سنة 66 و400 من الهجرة قال حدثني أبو عبد قال حدثني والدي أبو طالب الحسن النقيب سنة 34 و400 من الهجرة قال حدثني والدي أبو علي بن عبيد الله بن محمد قال حدثني والدي أبو الحسن محمد بن الثالث قال حدثني أبو علي بن والدي عبيد الله بن علي قال حدثني والدي أبو القاسم بن علي قال حدثني والدي أبو محمد بن الحسن قال حدثني والدي الحسين وهو أول من دخل بلخ من هذه الطائفة قال حدثني والدي جعفر بن مواقب بالحجة قال حدثني أبي عبيد الله هو الأعرج قال حدثني أبي الحسين هو الأصغر قال حدثني أبي زين العابدين علي قال حدثني أبي الحسين قال حدثني أبي علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنهم أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس الخبر كالمعاينة وبهذا الإسناد قال صلى الله عليه وسلم الحج خدعة وبه قال المسلم
انفراد المسلم. وبه قال المستشار مؤتمن. وبه قال الدال عن خير كفاعله. وبه قال استعينوا عليك والحوائج بالكتمان. وبه قال اتقوا النار ولو بشق تمرة. وبه قال الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. وبه قال الحياء خير كله. وبه قال عزة المؤمن كأهل الكف. وبه قال لا يحل لمؤمن أن يكفر أخاه فوق 3 أيام. وبه قال ليس منا من غشنا. وبه قال ما قل وكفى خير مما كثر وألهى. وبه قال أخراج الطيب به كالراجع في طيبه. وبه قال البلاء موكل في المنطق. وبه قال الناس كأسنان المشط. وبه قال الغنى من النفس. وبه قال السعي وموعد بغيره. وبه قال إن من الشعر لحكمة وإن من البيان لسحرا. وبه قال عبد الملوك أمطار الملك. وبه قال المرء مع من أحب. وبه قال ما حدث يكون عرف قدره. وبه قال الولد للعزة وللعافية الحجر. وبه قال اليد العليا خير من اليد السفلى. وبه قال لا يذكر الله من لا يذكر الناس. وبه قال حبك الشيء يحيي ويسم. وبه قال جبلت القلوب على حب من أحسن إليها وحب ما أساء إليها. وبه قال الدائم من الذنب كمن لا ذنب له. وبه قال الشاهد من ما لا يراه الغائب. وبه قال إذا جاءكم كريم قوم فاتموه. وبه قال اليمين الفاجر تدعو الديار بلاقيا. وبه قال من قتل دون ماله فهو شهيد. وبه قال الأعمال بالنية. وبه قال سيد القوم خادمهم. وبه قال خير الأمور أوسطها. وبه قال كاد الفضل أن يكون كفرا. وبه قال اللهم بارك لأمتي في بكورها يوم الخميس. وبه قال السفر قطعة من العذاب. وبه قال المجالس بالأمانة. وبه قال خير الثاني التقوى. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أحاديث مسلسلة في محمديين. قال الفقيه أبو محمد أحمد بن عبد الرحيم المعروف ولي الله. أحاديث مسلسلة في المحمديين. أحاديث مسلسلة بالمحمديين. قال الفقيه أبو محمد أحمد بن عبد الرحيم المعروف ولي الله. شافعني محمد عبد الله عن أبيه شيخ محمد بن محمد بن محمد بن سليمان الوردي القداني نزيل مكة. قال أخبرنا شمس محمد بن مراد بن محمد بن أبي بكر الدلالي المغربي. قال وشافعني أبو طاهر محمد بن إبراهيم عن أبيه. قال أخبرنا شمس محمد بن علاء الدين الباقلي عن شمس محمد بن عبد الله الأنصاري المعروف بحداثه الباعث عن النجم محمد بن أحمد البيتي عن السيد كمال الدين أبي البقاء محمد بن حمزة الحسيني الدمشقي عن الكمال محمد بن إمام الكاملية عن الشمس محمد بن محمد الجزري وشمس محمد المرابطي عن والده محمد بن أبي بكر الدلالي عن أبي عبد الله محمد بن قاسم القصار الفارسي عن أبي عبد الله محمد بن عبد الرحمن الفستيري عن محمد بن عبد الرحمن الخطاب والأستاذ أبي عبد الله محمد بن قاسم الناسي ثم الفارسي كلاهما عن الحافظ شمس الدين محمد بن عبد الرحمن الثقافي. قال أخبرنا غير واحد منهم الحافظ القطبة التقي وأبو القدر محمد بن محمد الحاشمي بن مكة هو ابن فخر والإمام أبو عبد الله محمد بن محمد المصري. قال الأول أخبرنا المحمدان أبو يعقوب الشيرازي اللغوي والمجدي الأوتاراتي صاحب الطاووس وابن محمد بن محمد الدمشقي المقرئ وابن الجزر بقراءته على كل منهما وجماعة منهم الإمام أبو اليمني محمد بن أحمد الطبري مشابهة. وقال الأول هو المشهور حدثني محمد بن محمد بن محمد بن محمد بن محمد بن محمد الأندلسي البلخي. قال هو الثاني أخبرنا أبو عبد الله محمد بن أحمد بن محمد بن مرزوق التلمساني. قال ملك إسماعيل. وقال آخر مشابهة أخبرنا الشريف الإمام قاضي الجماعة والقاضي محمد بن أحمد بن محمد بن محمد بن عبد الله الحسيني. قال أخبرنا محمد وابن الحسين التلمساني. وقال ابن اليمن ومن ثم إليه وهو أعلى أخبرنا الحافظ أبو عبد الله محمد بن أحمد بن عثمان الذهبي مسند عن محمد بن يوسف
الأربعي. قال الصحابي وقال شيخ الثاني يعني أبا عبد الله المصرية وابن أعلى أخبرنا أبو علي محمد بن أحمد المقدمي أن أبي عبد الله محمد بن أبي بكر بن عثمان بن مشهد بن الصالح الدمشقي ولقب بن رزينة قال وهو الأربعي والتلمساني أخبرنا حافظ السكي محمد بن يوسف البرزاني الأشبيلي قال ابن مشهد والأربعي الاثنان لم يكن سماعا وقال أبو سماعا حدثنا محمد بن أبي الحسين الصوفي قال حدثنا محمد بن عبد الله بن محمود الطائي إماء قال حدثنا حافظ أبو عبد الله محمد بن عبد الواحد التقاط قال حدثنا محمد بن علي الكرماني الشرابي قال حدثنا حافظ أبو عبد الله محمد بن إسحاق بن يحيى بن منتهى الأصبهاني المعيدي قال حدثنا حافظ أبو منصور محمد بن سعد المتواردي قال حدثنا محمد بن عبد الله الأخرمي وهو مطير قال حدثنا أبو بكر محمد بن عبد الله قال حدثنا محمد بن بشر قال حدثنا أبو سهل محمد بن عمرو الأنصاري قال حدثنا محمد بن سيرين قال حدثنا محمد بن محمد بن عبد الله بن بشر قال حدثنا أبي رضي الله عنه عن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل مكشوف فقده فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم قد فقدك فإنها عورة. وبالإسناد إلى الصحابي قال أخبرني الإمام التقي محمد بن أبي النضر بن الجمال العلمي وابن فضل المكي قال أخبرنا الحافظ الجمال محمد بن عبيد المقصوري قال أخبرنا سياح وابن فضل محمد بن عبد الرحمن المالكي قال أخبرنا شرف محمد بن محمد بن علي بن حسين الطبري قال أخبرنا أبي أبو عبد الله محمد قال أخبرنا أبو المظفر محمد بن عباد بن مهاجر الموصلي قال أخبرنا أبو بكر محمد بن علي بن ياسر الدياني قال أخبرنا الإمام الخطيب أبو طاهر محمد بن محمد بن أبي بكر بن عبد الله المرسي قال أخبرنا محمد بن مامون بن علي قال أخبرنا أبو سعيد محمد بن موسى بن قرب الصيرفي قال حدثنا أبو العباس محمد بن يعقوب الأصم قال حدثنا محمد بن عبد الله بن عبد الحكيم المصري قال حدثنا محمد بن إسماعيل بن صديق قال حدثنا محمد بن عبد الرحمن بن ابي ذئب قال حدثنا محمد بن مسلم بن شهاب الزهري عن السائب بن يزيد رضي الله عنه ان النداء يوم الجمعه كان يقول في زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي زمان ابي بكر وفي زمان عمر رضي الله عنهما اذا خرج الامام واذا قامت الصلاه حتى كان في زمن عثمان رضي الله تعالى عنه وكثر الناس فقد النداء الثالث على الزهراء هذا حديث صحيح رواه البخاري في صحيحه وغيره حديث مسلسل بالحسن باسم راويه او نسبه او اسم ابيه او كنيته او وصفه. قال الفقيه ولد الله جعل الله خلقه وهديه ودله حسنا شافهني ابو طالب وكان ذا خلق حسن عن ابيه الشيخ ابراهيم القردي وكان ذا سمت حسن وعن شيخه الشيخ حسن بن علي العلمي المكي كلاهما عن الشيخ احمد الحسني والقشاشي جدته الاعلى حسن بن علي رضي الله عنهما ابن ابي الحسن والشيخ احمد الشنابي وعن والد ابي الحسن ومحمد بن ابي الحسن المكري عن والده ابي الحسن عن السيد زكريا الفقيه الحسن عن ابن ابي الحسن والحافظ والفقيه احمد بن ابي الحسن المعروف بابن حجر بإناثته بابن الحسن وهو ابو حسن عمر بن الحسن المراغي عن ابي الحسن عن ابن البخاري عن ابن الحسن وهو ابو اليمن زيد بن الحسن اي القاضي ابي بكر محمد بن عبد الباقي الفقيه الحسن عن القاضي ابي عبد الله محمد بن سلامه القصاعي القاضي الحسن قال اخبرنا محمد بن اسماعيل الاشيد وكان داخل بالحسن قال حدثنا ابو العباس جعفر بن محمد المستقبل بحديث الحسن قال حدثنا ابو العباس بن ابي الحسن قال حدثنا ابي ابو الحسن قال حدثنا محمد بن زكريا الغلابي وجد حديثه حسن قال حدثنا الحسن عن الحسن عن الحسن بن ابي الحسن عن الامام الحسن انه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان احسن الحسن الخلق الحسن وبه الى القضاء قال الحسن الاول هو ابن سهيل والثاني ابن دينار والثالث البصري والرابع بن علي رضي الله تعالى عنهما. احاديث مسلسله بحق العين في اول اسم كل راب. قال الفقيه ولد الله وقد سمى نفسه عبد الله شافه السيد عمر ابن بنت الشيخ عبد الله عن جده الشيخ عبد الله عن مسجد الحرمين الشيخ عيسى بن محمد الجعفري المغربي ثم المكي رحمه الله تعالى عن علامه نور الدين علي بن الجمهوري المالكي عن عمر بن الجاري عن الحافظ عبد الرحمن السيوطي قال اخبرني ابو هريره عبد الرحمن بن الملقي قال اخبرنا علي بن ابي المدني عن عيسى بن عبد الرحمن المطعمي قال اخبرنا عبد الله بن عمر القبطي قال اخبرنا عبد المطلب بن عيسى السدسي قال اخبرنا عبد الرحمن بن محمد الداودي قال اخبرنا عبد الله بن احمد السرخسي قال اخبرنا عيسى بن عمر السمرقندي قال اخبرنا عبد الله بن عبد الرحمن التاجي انه قال في باب فصل العلم والعالم
مسنده. أخبرنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا عبد الرحمن بن زياد بن النعمي عن عبد الرحمن بن رافع عن عبد الله بن عبد رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مجلسين في مسجده فقال كلاهما على خير واحدهما أفضل من صاحبه. أما هؤلاء فيحبون الله ويرغبون إليه فإن شاء أعطاهم وإن شاء منعهم، وأما هؤلاء فيتعلمون الفقه والعلم ويعلمون الجاهل فهم أفضل، وإنما بعثت معلما ثم جلس معهم. قال السخاوي وهذا حديث غريب وابن أنعم وتفريقه ضعيف لسوء حفظه ولكن من حفظ شواهده. وفيه إلى الدارمي قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث قال حدثنا عبد الرحمن الحنفي وابن إبراهيم القاضي والمعلى يعني بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قال الجسم من شعبان فأمسكوا عن الصوم. وبه إلى الدارمي قال أخبرنا عثمان بن عمر بن مرقدة عن أبي سلمة بن عبد الرحمن واسمه عبد الله بن عبد الرحمن بن عثمان التيمي عن أبيه رضي الله عنه وعنهم أنه قال أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نرمي الجمرة بمثل حصى الخصف. وبه إلى الدارمي قال حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا عبد الرحمن بن زياد والأفريقي عن عبد الله بن يزيد هو أبو عبد الرحمن الحملي عن عبد الله بن عبد رضي الله تعالى عنه وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تتمنوا لقاء العبد واسألوا الله العافية فإذا لقيتموهم فأثبتوا وأخفضوا ذكر الله فإن تجبوا وأصحوا فعليكم بالصمت. قال السخاوي والأفريقي وإن ضعف لسوء حفظه فالحديث هذا شاهد في المتفق عليه عن عبد الله بن أبي أوفى واللدب محركة الجلبة والصياح. وفي بعض النسخ فإن أدلبوا والجلب محركة اختلاف الصوت. وبه إلى الدارمي قال حدثنا عبد الله بن سعيد وأبو سعيد الأشد قال حدثنا عقبة بن خالد والسكوني البلد عن عبد الرحمن بن زياد والأفريقي قال حدثني عبد الرحمن بن رافع عن عبد الله بن عبد رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه قال أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أقرأ القرآن في أقل من 3. الحديث المسلسل من قول بالله العظيم أقول بالله العظيم لقد شاء من أخطاره رحمه الله تعالى في رجالته بتصاليح وعلمه كل ما تناول رسالة المسلسلات. قال والده في هذه العظيم لقد أخبرنا شيخنا الإمام صفي الدين أحمد بن محمد قال بالله العظيم لقد أخبرنا شيخنا أبو المواهب أحمد بن علي الشمالي قال بالله العظيم أخبرنا الشامس الله قال بالله العظيم أخبرنا مولانا وجيه الدين بإجازته العامة من المغرب عن والده نصر مكي الداري عن والده على أحمد بن محمد النهضاني المكي عن حافظ شمس الدين محمد بن عبد الرحمن السقاني حاول روايته شيخنا الإمام صفي الدين أحمد بإجازته من الشمس الرملي عن والده أحمد عن حافظ شمس الدين السقاني قال بالله العظيم لقد أخبرتني أمهان من صدق الظهر القاضي قالت بالله العظيم لقد أخبرني عبد الله بن محمد المكي وقال بالله العظيم لقد أخبرني الرضي وأبو أحمد الضبري وقال بالله العظيم لقد أخبرني أبو الحسن علي بن هبة الله بن سلام وقال بالله العظيم لقد أخبرنا الإمام الشافعي وأصبح موسى بن عبد الله بن محمد بن أبي حسون المصري وقال بالله العظيم لقد حدثنا القاضي أبو عبد الله حسين بن نصر بن محمد بن حميس وقال بالله العظيم لقد حدثنا الشيخ الفقيه أبو بكر أحمد بن علي السيسي حاول به القاضي إبراهيم بن محمد الطبري المكي إمام المقام المتولد سنة 36 بإجازة عامة من الشيخ محي الدين محمد بن عربي القدس سره المتوفى سنة 37 أو 600 إنه قال في مال الموفى سنة 60 و500 من الفتوحات المكية ومن خطه الشريف نقلت وصيته إذا قرأت فاتحة الكتاب فصل بسم الله الرحمن الرحيم بحمد الله في نفس واحد من غير قطع. فإني أقول بالله العظيم لقد حدثني أبو الحسن علي بن أبي فتح الكلام القريب ببدر المسلم منزله سنة 61 وقال بالله العظيم لقد سمعت شيخنا أبا الفضل عبد الله بن أحمد بن عبد القاهر الكرسي الخطيب يقول بالله العظيم لقد سمعت والدي أحمد يقول بالله العظيم لقد سمعت المبارك بن أحمد بن محمد بن شافعي
الحنفية في روايته والتلميذي عن أبي بكر الفضل بن محمد بن كاتب الخارجي ولفظ التلميذي بالله العظيم لقد حدثنا الرئيس أبو بكر الفضل بن محمد بن كاتب الخارجي في جامع المنسوب في جمال الأخرى سنة 64 و400 قدم علينا حاجا ولفظ الميساقوري بالله العظيم قد سمعت من لفظ أبي بكر الفضل بن محمد بن كاتب الخارجي وقال بالله العظيم لقد حدثني أبو بكر محمد بن علي الشاشي من لفظه وقال بالله العظيم لقد حدثني عبد الله المعروف بأبي نصر السرقسي وقال بالله العظيم لقد حدثنا أبو بكر محمد بن الفضل وقال بالله العظيم لقد حدثنا أبو عبد الله محمد بن علي بن يحيى الوراق الفقيه وقال بالله العظيم لقد حدثني محمد بن يونس الطريق الفقيه وقال بالله العظيم لقد حدثني محمد بن حمد على بن زاهد وقال بالله وقال الله العظيم لقد حدثني موسى بن عيسى وقال بالله العظيم لقد حدثني أبو بكر الرازي وقال بالله العظيم لقد حدثني عمار بن موسى البرمكي وقال بالله العظيم لقد حدثني أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وقال بالله العظيم لقد حدثني علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وقال بالله العظيم لقد حدثني أبو بكر الصديق وقال بالله العظيم لقد حدثني محمد بن مصطفى صلى الله عليه وسلم وقال بالله العظيم لقد حدثني جبريل عليه السلام وقال بالله العظيم لقد حدثني ميكائيل عليه السلام وقال بالله العظيم لقد حدثني إسرافيل عليه السلام وقال قال الله تعالى يا إسرافيل بعزتي وجلالي وجودي وكرمي من قرأ بسم الله الرحمن الرحيم متصلا بفاتحة الكتاب مرة فاشهدوا علي أمري طلقت له وقبلت منه حسنات وتجاوزت عنه السيئات ولا أحرق لسانه في النار وأجيزه من عذاب القبر وعذاب النار وعذاب القيامة والفتح الأكبر وإلقاء قتل الأولياء والأنبياء أجمعين هذا نص الحديث في رواية الشيخ محي الدين قدس سره وبصدته نقلت وفي رواية الصحابي من طريق يعيشون مثله إلا أنه لم يكن عذاب النار وزاد في آخر الحديث هو مؤمن. الحديث المسلسل بالقرآن قال الفقير ولي الله وله اتصال في سلسلة التلاوة رواية حفص عن عاصم الشافعي أبو طالب رحمه الله تعالى عن أبي الشيخ إبراهيم الخلدي قال أخبرنا عبد الصالح الفقيه المحدث المقيم المجود المقيم نور الدين علي بن محمد بن عبد الرحمن بن محمد بن محدث بن جابر المقري وجه الدين عبد الرحمن بن علي بن الشيباني الزيدي الشافعي المعروف كسرتين بن عبد رحمه الله تعالى إجابة هو لفظ جد والده والد وجيه عبد الرحمن ومعناه الأبيض بلغة المولى عن شيخه الشمس محمد بن الصديق القاسي عن والده الصديق بن القاسي عن محدث بن عن سيد الطاهر بن حسين الأكبري عن المقري وجيه عبد الزياد عبد الرحمن بن علي بن وجهه الشيباني عن الحاكم شمس الدين محمد بن عبد الرحمن السواني قال على شيخ القضاء والمحدثين الحافظ المفيد أمين عن الرضوان بن محمد المستغلين قال أخبرنا المقري أبو حسن عن محمد بن عبد الكريم بقراءته قال أخبرنا المقري أبو عبد الله محمد بن أبي الغنام بن أحمد بن إبراهيم الدوسي وسماع بمكة عن أبي عباس أحمد بن عبد الله الوصافي قال خرجت على المقري بن أبي جعفر أحمد بن علي بن يحيى بن عبد الله الحصاري وأبي عبد الله محمد بن أبي والخاطبي والرفاعي الطوحي قال السخاوي وأنا عالية بلغة المقري أبو عبد الله محمد بن أحمد البكري قال أخبرنا علامة المقري وأبو إسحاق بن إبراهيم أحمد البخاري قال أخبرنا الأستاذ المقري وأبو حيان الغرناطي وأبو عبد الله محمد بن جعفر الوادشاني والذي وسمعنا من أول قال الأول أخبرنا الرضي المقري وأبو عبد الله محمد بن علي بن يوسف الشافعي وقال الثاني أخبرنا المقري قاضي تونس وأبو العباس أحمد بن محمد بن حسين العباد الخضرجي قال أخبرنا المقري وأبو الحسن محمد بن أحمد بن محمد بن إسماعيل السلمون زاد أولهما والمقري أبو عبد الله محمد بن أحمد المسعود الأبدي قال الأربعة وأخبرنا المقري الأستاذ أبو الحسن علي بن محمد بن علي بن زبير قال أخبرنا أبو داود سليمان بن مجاهد الخولاني قال السخاوي وأما من عافية التجارة الأخرى أحمد بن عمر بن حامد عبد الهادي الحنبلي شفاعة بن صالح بن مشهر عن أبي عباس أحمد بن أبي بكر بن عبد الحنبلي وذلك قال أحمد الحاكم المقري الفضل المعمر عثمان بن محمد القولي المالكي عن الإمام المقري وأبي إسحاق بن إبراهيم بن محمد بن رزق الجوزي وإن لم يكن سبعا فإنه
أبو عبد الله محمد بن سعيد بن أحمد بن ضرب الأشبلي قال أخبرني أبو عبد الله أحمد بن محمد بن عبد الله مولى بن جدا قال أخبرنا المقيم الحافظ أبو عبد الحسقان بن سعيد بن حسقان الداري قال سامي قال في تيسيره واختلف أهل الحديث إلا التكبير فكان بعضهم يقول الله أكبر لا غيره ودليل على صحة ذلك جميع الأحاديث الواردة بذلك من غيره زيادة كما حدثنا عبد الفتح شيخنا بن فارس ابن أحمد بن موسى بن عامر الحسين النقري قال حدثنا أبو الحسن النقري وعبد الباقي بن حسن قال حدثنا أحمد بن سافر الخطري قال حدثنا الحسن بن مخلد قال الزهري قرأت عاليا بثلاث درجات على أستاذي ما من ناس يبقى من أصحابي قلت له قرأت على أبي بن حماد قال أخبرنا أبو الدوسي قال أخبرنا أبو الحسن بن مقيد عن أبي القاسم بن صريح عن حقيقي قال أخبرنا أبو القاسم بن نصري قال أخبرنا أبو طاهر الذهبي قال حدثنا يحيى بن محمد بن سعيد قال أبو معقد قلت له قال حدثنا البزي وأبو الحسن محمد بن أحمد بن محمد بن عبد الله بن القاسم بن نافع بن أبي بزة قال قرأت عكرمة بن سليمان قال قرأت على إسماعيل بن عبد الله بن مستنطين فلما بلغت الضحى قال كبر حتى تقدم مع قائمة كل سورة فإني قرأت على عبد الله بن كثير فأمرني بذلك وأخبرني ابن كثير أنه قرأ على مجاهد فأمره بذلك وأخبر مجاهد أنه قرأ على عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما فأمره بذلك وأخبر ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه قرأ على ابن عبد بن كعب رضي الله تعالى عنه فأمره بذلك وأخبره أنه قرأ على النبي صلى الله عليه وسلم فأمره بذلك قال السخاوي هذا حديث حسن التسلسل بالقراء أخرجه الحاكم في مسنده عن محمد بن عبد الله بن محمد بن المقي عن محمد بن علي بن الصافي عن المعين البزي فقال إنه صحيح الإسناد لم يخرج الحديث المسلسل بالشعراء قال الفقيه ولي الله وله الشعر ومعرفة بالعلوم والقافية محسنات الشعر وسائر القصائد والغزل شافعي أبو طاهر رحمه الله تعالى وله الشعر قليل قال أخبرني الشيخ حسن بن علي بن العجيمي قال أخبرنا الإمام علامة الشاعر زين العابدين الطبري عن والده الإمام العالم الشاعر عبد القادر عن شيخ الإسلام علي بن كتاب الله بن ظهيرة القرشي الحنفي وكان بديع الشاعر عن المجد بن عبد الله عبد العزيز بن فاطم وكان له الشعر عن الشيخ شمس الدين محمد بن طولب الحنفي وكان شاعرا قال أنبانا أبو محمد بن محمد المزني الشاعر المنفق قال أنبانا شهاب الدين الطيب الأنصاري الخضرمي الشاعر قال أنبانا الحافظ زين الدين عبد الرحيم بن حسين العراقي وكان يخطب الشعر قال أنبانا الحافظ علاء وكان له شعر قال أنبانا الخطيب شرف الدين أحمد وكان له شعر قال أنبانا على الدين أبو الحسن علي بن سقاط من المنظومات الشهيرة قال أنبانا أبو طاهر السلفي بن أشعث قال أنبانا أبو بكر علي بن شهير الزعفراني وكان يشهر قال أنبانا أبو قاسم عبد الملك بن مضبل الشاعر قال أنبانا أبو جعفر محمد بن حسن الزاهد وكان يشهر قال أنبانا أبو بكر عبد الله بن محمد الفارسي الشاعر قال أنبانا أبو بكر سعيد بن زيد بن خالد الشاعر قال أنبانا عبد السلام عباد في كوجة الشاعر قال أخبرنا بعض بن الشاعر قال أخبرنا أبو نواس الحسن بن هاني الشاعر قال أخبرنا والد بن جب الشاعر قال أخبرنا الكبير بن الشاعر قال أنبانا أبو عثمان قال حماد بن خالد أبو فراس بن فرد الشاعر قال أخبرنا علي بن الشاعر قال أنبانا نادرة الجاري قال أنشدت النبي صلى الله عليه وسلم بلغنا السماء بمجدنا وجدودنا وإنا الموت والملائكة والقرى قال النبي صلى الله عليه وسلم أن المظهر يا غالينا قلت والجنة قال أتت إن شاء الله تعالى ثم قلت ولا خير في حلم إذا لم يكن له بواد ثم صوته أن يكبر ولا خير في جهل إذا لم يكن له حريم إذا ما أمر وأصدر فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يفضل الله ما مرتين قال بعض الله فبقي الدائرة جعله عمره أحسن الناس سرا كلما سقطت له سن حال الأخرى مكانها وكان معمرا رحمه الله تعالى. الحديث المسلسل بن أحمد بن أبي غالب قال الفقيه أحمد المعروف بولي الله شافعني أبو طالب رحمه الله تعالى عن أبي الشيخ إبراهيم عن الشيخ أحمد المشاشي
عن عالم كريم الشيخ أحمد الشراني عن الشيخ ولي الدين عبد الرحمن بن مهدي عن الشيخ جابر بن عن الشيخ أحمد بن عبد القاسم محمد بن عمرو بن وهيب عن قاسم بن باقي أحمد بن وهيب الدين إجازة قال أخبرنا عن عباس أحمد بن نجم إسماعيل المقدسي إجازة أبو محمد بن حسن بن أحمد بن عالم بن خالد لم يكن سماعا قال أخبرنا أبو المكارم أحمد بن محمد بن المباري عن علي عن الحسن بن أحمد الحداني قال أخبرنا أبو الربيع أحمد بن حسين الكساب قال أخبرنا الحاكم أبو بكر بن أحمد بن إسحاق التلميذي قال أخبرنا أبو عبد الرحمن أحمد بن شعيب السلامي الحاكم قال أخبرنا أحمد بن علي الصوفي قال حدثنا أبو معين قال حدثنا عيسى بن طهمان أبو بكر قال سمعت أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه يقول كانت زينب بنت جحش رضي الله تعالى عنها تبتغي على نساء النبي صلى الله عليه وسلم وتقول إن الله عز وجل أنزعني من السماء وفيها نزلت آية الحجاب. الحديث المصدق بيوم العيد في غالبه. قال الخطيب ولي الله شافعي أبو طالب إن لم يكن في يوم العيد فعلا فإجازة عن الشيخ أحمد النقي إن لم يكن فعلا في يوم العيد فإجازة قال سمعت شيخا محمد بن على أذان من المسجد الحرام في يوم العيد الكثير عن أبي النجاسة بن محمد عن محمد بن عبد الرحمن العنقري عن أبي الفضل جلال السيوطي قال أخبرنا الحاكم تقي الدين محمد بن محمد بن مالك الهاشمي سمعنا عليه في المسجد الحرام في يوم العيد في يوم الكثير بين الصلاة والخطبة قال أخبرنا الحاكم أبو حامد محمد بن عبد الله بن ظهيرة سمعنا عليه في يوم العيد قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن أحمد الأنصاري سمعنا عليه في يوم عيد الفطر قال أخبرنا الحاكم أبو عبد عثمان بن محمد بن الطوزري سمعنا عليه في يوم عيد الفطر قال أخبرنا أبو الحسن بن عباد الله الحميري سمعنا عليه في يوم عيد الفطر قال أخبرنا الحاكم أبو طاهر السلمي سمعنا في يوم عيد قال أخبرنا أبو محمد بن عبيد الله بن علي بن الطوسي ببغداد في يوم عيد قال أخبرنا القاضي أبو الطيب الطبري في يوم عيد قال أخبرنا أبو أحمد بن القيب في جوجان في يوم عيد قال حدثنا ابن بن الوراق في يوم عيد قال حدثني أبو عبد الله محمد بن سليمان بن حرب في يوم عيد قال حدثنا سفيان السلمي في يوم عيد قال حدثنا ابن جريج في يوم عيد قال حدثنا عطاء الله بن رواح في يوم عيد قال حدثنا ابن عباس رضي الله تعالى عنهما في يوم عيد قال شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم عيد بالليل أو أضحى فلما فرغ من الصلاة أطلع علينا بوجهه فقال أيها الناس قد أبصرتم خيرا فمن أحب أن ينصرف فلينصرف ومن أحب أن يقيم حتى يسمع الخطوة فليقم. حديث مسدد بالنسبة لكل راكب إلى شيء من بلد أو قبيلة. قال القضي ولي الله الذهبي شافهني أبو طاهر المدني رحمه الله تعالى عن الشيخ حسن بن علي بن علي المكي عن الشيخ عبد العزيز الزمزمي عن جده الشيخ أحمد بن حلب الحسني عن القاضي زكريا الأنصاري المصري عن الحافظ عمر بن تقي الدين فهد المكي عن حامد بن عبد الله محمد بن أبي بكر الشهيد بن ناصر الدمشقي قال أخبرنا المصطفى أبو عبد الله محمد بن عمر بن طواب البارسي بقراءة عليه في آخرنا قال أنبأنا أبو العباس أحمد بن أبي طالب في مقبله قال أخبرنا عبد الله بن الحبيبي قال أخبرنا أبو بكر السرزي قال حدثنا أبو عبد الله محمد بن عبد العزيز الفارسي قال حدثنا أبو محمد بن عبد الرحيم بن أحمد بن محمد بن شريح الأنصاري الأزهري قال حدثنا أبو القاسم بن عبد الله بن محمد البغوي قال حدثنا علاء بن موسى البغدادي قال حدثنا ليث بن سعد المصري عن أبي الزبير المكي عن جابر بن عبد الله الأنصاري المدني رضي الله تعالى عنه وعنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدخل أحد ممن بايع تحت شجرة النار. وفي السنة إلى ابن ناصر الدين قال هذا حديث صحيح عالم أخرجه الترمذي وغيره. قال الفقيه ولي الله رضي عنه وهذا رأي ما رضى إيراده في هذه الرسالة والحمد لله تعالى أول وآخر وظاهر وباطنا. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث المسلسل
والزيادة بالأسودين. قال الفقير قليل أحمد أضافني الشيخ الأمجد المكرم المعظم مولانا وشيخنا عبد القيوم بن مولانا عبد الحي البدانبي سنة 91 بعد الألف والمئتين في بلدة فوبال بالأسودين الثمر والماء وقرأت عليه الحديث. قال أتاكني شيخنا ومولانا الشاه إسحاق الدهلوي والمهاجر المكي بالأسودين الثمر والماء. قال أطرفنا الشيخ خليل عبدي ووحيد دهري عبد العزيز عبد الأسودين الثمر والماء. قال أتاكنا الشيخ ولي الله بالأسودين الثمر والماء. قال أتاكنا شيخنا أبو طاهر بالأسودين الثمر والماء. قال أتاكنا شيخنا محمد بن محمد بن سليمان المغربي الثاني نزيل مكة الشريفة بالأسودين الثمر والماء. قال أطرفني أبو عثمان سيدي سعيد بن إبراهيم الجزائري عرف بقدرات بالأسودين الثمر والماء. قال أتاكني الشيخ سيدي سعيد بن أحمد القرني القرشي بالأسودين الثمر والماء. قال أتاكني شيخ الصدور الأول سيدي أحمد الحجير المهياني بالأسودين الثمر والماء. قال أتاكني الشيخ شيخ الأعلام موضع الطريق الإسلامي أبو صالح سيدي إبراهيم التازي البلنسي بالأسودين الثمر والماء. قال أتاكني الشيخ والعالم الولي والملقى محمد بن أبي بكر بن الحسن حسين المراغي المدني بمنزلة بالمدينة تمرا وماء في يوم الخميس شهر الله المحرم سنة 31 و800 وقرأ علينا. أخبرنا الحافظ نفيس الدين سليمان بن إبراهيم العلمي اليماني بقراءته عليه. قال أخبرني والدي إجازة. قال أخبرنا الفقيه الدين عمر بن علي بن الشامي. قال أخبرنا شيخنا القاضي فخر الدين التبري في منزله بزبيد بن أسودين التمر والماء. قال أخبرنا شيخنا الإمام فخر الدين محمد بن إبراهيم الجيزي والفارسي على الأسودين التمر والماء. قال أخبرنا شيخنا الحافظ أبو العلام الهمداني بها على الأسودين التمر والماء. قال أخبرنا الشيخ أبو بكر هبة الله بن القادر الكاتب المعروف بأبي يوسف النبيل الحمداني على الأسودين التمر والماء. قال أخبرنا أبو جعفر محمد بن الحسين بن محمد بن إبراهيم العرقي على الأسودين التمر والماء. قال أخبرني أبو الحسن علي بن الحسن الباهلي على الأسودين التمر والماء. قال أخبرنا أبو شيبة أحمد بن إبراهيم العتار المخزومي بردان على الأسودين التمر والماء. قال أخبرنا جعفر بن محمد العاصم الدمشقي على الأسودين التمر والماء. قال أخبرنا نوفل بن باب على الأسودين التمر والماء. قال أخبرنا عبد الله بن ميمون القذاف وكتاب على الأسودين التمر والماء. قال أخبرنا جعفر بن محمد الصادق على الأسودين التمر والماء. قال أخبرني محمد بن علي الباقر علي على الأسودين التمر والماء. قال أخبرنا أبي علي بن الحسين بن علي على الأسودين التمر والماء. قال أخبرني علي بن علي كرم الله وجهه على الأسودين التمر والماء. قال أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على الأسودين التمر والماء. ثم قال من أضاف مؤمنا فكأنما أضاف آدم ومن أضاف مؤمنين فكأنما أضاف آدم وحواء ومن أضاف ثلاثة فكأنما أضاف جبريل وميكائيل وإسرافيل ومن أضاف أربعة فكأنما قرأ التوراة والإنجيل والزبور والفرقان ومن أضاف خمسة فكأنما صلى صلاة الخمس في الجماعة من أول يوم خلق الله الخلق إلى يوم القيامة. من أضاف ستة فكأنما اعتق 60 رقبة من ولد إسماعيل. ومن أضاف 7 غلقت له 7 أبواب جهنم. ومن أضاف 8 فتحت له 8 أبواب الجنة. ومن أضاف 9 كتب الله له حسنات بعدد من عصاه من أول يوم خلق الله الخلق إلى يوم القيامة. ومن أضاف 10 كتب الله له أجر من صلى وصام وحج واعتقى إلى يوم القيامة. ما شاء الله سبحان الله. रजा का से दरखास्त करें कि वो जल्द मसरत के बाई तरफ जो कमरा है वहाँ पहुँच जाए और वगैरह लेकर के अपनी मुतायन करता जगह पर पहुँचने की कोशिश करें।
آپ حضرات سکون کے ساتھ بیٹھے کہ ہماری ذمہ داری ہے انشاءاللہ ایک فرد تک پہنچے گی، بس خاموشی کا آپ ماحول بنائے رکھیں، صرف اور صرف رضاکار حضرات کی ہوتی ہے، اس کے علاوہ کوئی ساتھی نہ ہوتا ہے۔